هسه بنقصهم كلهم هذول ونخلي واحدة. قمنا بفتح هذا المشتل مشان نظبط يعني مكان اليابس، نحييه بالأخضار، وبنشتغل يعني بنسقي، بنعتني بيه، بنعتني بالورود، بنعتني بالأزهار مشان تظل خضراء. احنا يعني شغلنا بنبخه كل 4-5 أيام، بنبخه مرة مشان يظل أخضر. من كل 4-5 أيام بنعتني بيه، بنسقيه، بنظل نحط السماد، بنعتني، بنشتغل بيه مشان يعني يظل أخضر، ومشان المواطن يوم يفوت لعندنا يحب يشتري ويحب الخضار. مو مشان الثلاجة.